السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو. غادي ندير لكم هذا الفيديو باش نوريكم كيفاش تستعملوا وكيفاش تصنعوا لو جيل هيدرو الكوليك اللي هو تيقتل لنا لي بكتيري لي فيروس اللي تيكونوا في اليدين. كيف تتعرفوا كل شيء تيقلب على هذا لو جيل، تمشيو لي فارماسي كتلقاوه ما كاينش عندهم في الستوك، ماشي هما ما تيبغيوش يبيعوه، ولكن الناس اللي كيصنعوا هاد لو جيل ما بقاوش عندهم لي دوموند بزاف، يعني ما قادينش يلبيو الطلب ديال كاع لي فارماسي. ميم فرنسا، حيت انا كان بالحكم انني ما خداماش فارماسي في المغرب، فرنسا ميم فرنسا اون دو مال باش نقدو نكومونديو، تيوصلنا دي كونتيتي قليله كنعطيوهم لي كليون اللي تيجيو عندنا كل نهار اللي تيكومونديوهم سيمانه قبل. سي بوغ سا قررنا اننا نبداو نصنعوه في لا فارماسي باش نقدو نعطيو لي كليون ديالنا لو جيل. سي بوغ سا درت بزاف ونسيت ما صورتش لكم لا فيديو، قررت ندير لكم هي لا كونتيتي صغيره، نقدر ندير لكم لا بغيتو لا كونتيتي كبيره. ابخي راه غير كيسيون ديال بورسونتاج. اللي ضروري هو تحترموا لي برودوي. شفت بزاف بالاخص في المغرب، شفت بزاف ديال لي فيديو في يوتيوب انهم تيخلطوا الخل مع دي برودوي اللي لا علاقه، راه ماشي هو هذاك لو جيل هيدرو الكوليك. سي فري سي بيان الخل تقدروا تستعملوه، تغسلوا به، ديروه هي معلقه منه، تغسلوا به الخضره ديالكم، حيت بزاف ديال الناس يقيسوها بيدي، تمسحوا بها البيبان، تقدروا ديروا شي شويه تسيقوا به الدار. سي بيان لا جافيل حتى هو مزيان تغسلوا به، تسيقوا به الدنيا، تغسلوا به لي بوانيه وداكشي، ولكن ما كنديروهش في اليدين ديجا. بحكم انني كنستعملو اكثر من شهر، هذا كل نهار اليدين عندي ولاو كلهم حمرين كلهم طايبين. دونك غادي نوريكم الطريقه باش تستعملوه. ما كنستعملوهش كل نهار سيفوبلي، كنستعملوه في الوقيته اللي ما عندناش لا بوسيبيليتي اننا نغسلو اليدين ديالنا. تقدروا تستعملوا الا كنتو غادي تاخذوا لو بيوس، الا كنتو غادي تخرجوا ما عندكمش كيفاش تغسلوا يديكم، سينو راه غادي ابيومي لكم يديكم بزاف. كنفضل انكم تغسلوا يديكم على انكم تستعملوا. دونك ما غاديش نهضر بزاف، غادي ندوزكم نيشان باش نوريكم الطريقه ديال الاستعمال، وبالاخص غادي نحط لي فوتو ديال لي برودوي. احترموا لي برودوي، وسيرتو حتى احترموا لي كونتيتي باش تحصلوا على واحد لو جيل اللي صحيح 100%. دونك باش غادي نغياليزي هاد البريباراسيون غادي نحتاج كما قلت لكم 3 ديال لي برودوي. البرودوي الاول هو او اوكسيجيني، البرودوي الثاني الكول 96 اللي هو الكول 96%. ضروري خصنا نحترموا الدوزاج. ملي تمشيو لا فارماسي تتلقاو الكول 70%، الكول 90%، نتوما غتحتاجوا 96%، يعني تكون مكتوبه فيه الكول او ايثانول 96%. كنبريسيزي مزيان 96%. البرودوي الثالث اللي هو الجليسيرول او الجليسيرين. دونك 3 ديال لي برودوي، لو اوكسيجيني ولا هو الماء ديال الاكسجين، الكول 96%، جليسيرين اولا الجليسيرول راه نفس السميه. غادي نحتاج في الاخر شويه ديال الماء. غادي ندير لكم، انا ما غاديش ندير بزاف، حنايا صايبنا ب10 يطرو ديال لو جيل، مي دابا غادي نصايب لكم انا غير قرعه صغيره، غير 100 مليلتر، حيت نتوما ما غاديش تحتاجوا بزاف، حنا حتى نبيعوه. دونك باش تستعملوا 100 مليلتر ديال باش توجدوا لو جيل هيدرو الكوليك 100 مليلتر، غادي تحتاجوا 3 ديال البرودويات زائد الماء. غادي نعطيكم الدوزاج مي خصو يتحترم بالدقه، حيت بزاف تنشوفوا بزاف ديال الفيديوهات تيبقى يقول لك ديري هذه خلطي مع هذه، ما تيعطيوكمش بالضبط لو دوزاج و شحال محتاجه من شاك برودوي، شي حاجه اللي ضروريه. تقدروا تستعملوا هادو عندكم، ما عندكمش تقدروا تستعملوا لي سورانغ داك لي باري، راه تيكون مكتوبه فيهم 10 اللي تقدروا تشوفوهم، تقدروا تستعملوهم باش تعبروا بهم. بالاخص الجليسيرول حيت ما تحتاجوش بزاف، الماء الاكسجين. دونك باش نستعملوا ولا نحضروا 100 مليلتر ديال الجيل هيدرو الكوليك، غادي نحتاج الكول 93 83.33 مليلتر. دونك
غادي تشدي هذا، غادي تعمري بحال انا عندي هذا يحبس ليا ل60. هذا عندي كبير مثلا، انا غادي نوريكم. عندي هذا كبير بزاف، عندي فيه 50 كما كتشوفوا، 50 حتى 100. يعني غادي نعمر حتى 83.33. تقدوا كاع نتوما ديروا 83، تزيدوا فوق منها شي شويه صافي، ما تفوتوهاش. اللي عنده صغار او اللي عنده كيسان كبارين، بحال دابا مثلا انا ندير بحالكم، بحال مثلا ما عنديش 83، عندي هذا، غادي نشد هذا نعمرو حتى 60 ونزيد نعمر عليه حتى 20 ونزيد 3. ها هي عندي 83 ونزيد نقيطه باش ندير 33. هنا غادي نديرها قدامكم باش تشوفوا. ها نتوما خديت هنا 60 مليلتر كما كتشوفوا، ما عرفتش واش يبان، خديت 60 مليلتر. غادي نخويها في القرعه ديالي وغادي تزيد عليها 20 ونزيد نحسب عاوتاني 3.3 ونعمر به القرعه ديالي. دونك 60 اللي عمرت خشيتها خويتها في الفلاكون ديالي، وعمرت عاوتاني 23.33 وغادي نزيدها في الفلاكون ديالي. ولا سي با ديزولي مولفه كنخدم احسن من هكا، مي دابا بيد وحده وكنصور بيد سي با براتيك. دونك هنا درت الكول، نزيد عليه الغليسيرين. الغليسيرين قلنا خصنا نزيدو 1.47. دونك الغليسيرين ولا الغليسيرول راه بحال بحال، غادي نهز 1.47 غنعبرها وغادي نخشيها عندي في الفلاكون. دونك انا عندي هادو اللي معبورين فيهم العبار اللي غادي ندير فيهم 1.47 ونزيدها في الفلاكون ديالي. باش نسالي لا بريباراسيون ديالي بقى ليا الماء الاكسجين، وبقى ليا الماء لو ديستيلي اللي هو تقدروا تاخذوه الماء المعدني، ما كانش عندكم وموفرش شدوه الماء سخنوه واستعملوه، خليوه تيبرد واستعملوه. دونك الماء الاكسجين او اوكسجيني غادي نستعمل 4.17. ديزولي ما عنديش فاش نحط التليفون شاده بيد وكنخدم لكم بيد. دونك غادي نعبر كذلك 4.17 غادي نزيدها. لا درتو الحساب ديال 83.33 ديال الكول وتزيدوا عليها الجليسيرول 1.47 وتزيدوا عليها الماء الاكسجين 4.17، هادشي كامل ما غاديش يعطيكم 100 مليلتر، غادي يبقى لكم شي شويه ناقص. شنو غادي ديروا حتى حسبتوا هادشي كامل يجيكم 88.97 مليلتر. حنا قلنا خصنا 100 مليلتر، داكشي علاش نكملوا بالماء، يعني غادي نزيدوا 11.03 ديال الماء باش تعطينا 100 مليلتر. دونك غادي نزيد الماء الاكسجين 4.17 ونزيد 11.83 ديال الماء. كيف كتشوفوا انا القرعه ديالي ما خديتش 100 مليلتر، قرعه ديال 100 مليلتر هذه فيها وقيله 120 ولا 125 مليلتر، حيت ما عنديش 100 ما تنستعملوش حنايا هادو وتنعمروهم حنا في قراعي وحدين اخرين. دونك فوالا هذه الطريقه اللي صحيه اللي حاطينها لينا ومصيفطينها لنا المنظمه ديال الصحه العالميه باش ما يبقاش كل واحد يدير فيديو ويكذب عليكم. حنايا معمرين مصايبين بزاف كنبيعوهم، تنعمروا قراعي كبارين وكنبيعوهم. دونك الناس قراو باش يقدروا يصايبوا هادشي، ماشي هي اللي جا يخلط 4 البرودويات يدير القرعه وحده فيها يطرو وحده جوج يطرو يقول لك راه لو جيل هيدرو الكوليك. نو، راه كاين دي كالكول وكاين طريقه ديال الاستعمال وكاين لي برودوي واحد البورسونتاج وتيكون واحد الدوزاج. دونك نتمنى نكون شرحت لكم بطريقه اللي بسيطه وسهله. كما كتشوفوا راه يتصايف 3 ديال الدقائق. ديزولي على التصوير ما كانش واضح مزيان حيت ما كاينش اللي صورني. دونك فوالا، السلام عليكم، شكرا بزاف.